إذا بشرتج باهتة أو بيها آثار حبوب، الحل مو سحري، الحل علمي. محلول ال glycolic acid من ذا بيورست يشتغل مثل scrub كيميائي خفيف، يشيل الجلد الميت ويفتح المسام ويخلي البشرة تتنفس ويخلي البشرة أنعم وينطيج إشراقة صحية ويوحد لون البشرة ويقلل من الخطوط الدقيقة. ومو بس للوجه، يستعمل للجسم أيضا، يساعد بعلاج التصبغات والبقع الداكنة، خاصة بالمرفقين ومنطقة الأبط. أيضا يخفف من آثار الحبوب على الجسم مثل الظهر، ويوحد لون البشرة وينطيها إشراقة صحية، وأيضا يقلل من مظهر الجلد الخشن أو ما يعرف بجلد الوزة. يحسن من امتصاص الكريمات والمرطبات بعده، ويستعمل على فروة الرأس أيضا، يقلل من القشرة. هذا المحلول لازم يكون عند كل بنية، خطوة صغيرة بروتينج بس لها تأثير كبير. أما طريقة استعماله للفروة، يوضع لمدة 10 دقايق وبعدين نغسله. أما بال underarm يستخدم مرتين بالأسبوع، أما الركب والأكواع أيضا مرتين بالأسبوع. بالنسبة للبشرة مرتين أو 3 بالأسبوع، وللجسم مرتين، ولا تنسون الترطيب.